السلام عليكم خوتي العزاز، عدنا والعود احمد وصلوا على رسول الله. الصباح كي صورنا لكم كانت حاجة ودكا راهي حاجة. راك تشوفوا خوتي الله يبارك. هذا ما ضربوش، كاين اللي ما يضربش. خوتي الصباح ما كانتش هكذا، ما كانتش هكذا محمد الصباح. الله شوفوا خوتي العواد. الصباح ما كانتش هكذا خوتي. شوفوا الله يبارك ما شاء الله. وهنايا يلعبوا بالعواد خوتي ميدان الخيل. ما عندها خوتي نصور لكم شوية هنا. محمد المهم خاوتي صلوا على رسول الله، نشوفوا بلاصة زينة ونكملوا لكم الصور. هادو ما ديرهاش، هادو غير entraînement. عدنا والعودة احمد وخوتي العزاز كما راكم تشوفوا هنايا الله يبارك، راهي ما شاء الله شي هايلين كاع هايلين. خوتي وشنو راه منا؟ سمح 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 معليش سامحني خالي معليش الله يعيشك العزيز. الله يا رسول الله نشوفوا وجوههم. انا حاب نقعد انا خلص. المهم خاوتي نروحوا من هنا. المهم خاوتي هنا تمنطيره شوف في الشباب. الله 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 يا رسول الله ما شاء الله. العرس العرس الدور دور العرس دور العرس. خاوتي على بالكم بلي خاوتي تحسوا هذا الاحساس يا والسيد وصل ليك يا محينك هنا 4 متر. المهم خاوتي واحد المنظره رائعة ان شاء الله المرة الجاية كي يجوا جايين خاوتي نصورها direct. المهم صلى على رسول الله. دوكا petit à petit هم جايين حبابنا. الغاشي راه منا شوف الله يبارك منا الناس ومن هي. ما باش راكم تسمعوا فيا ولا ما باش تسمعوا؟ المهم راه هم جايين اصحاب البارود حبيبي. ان شاء الله باك ما يدقش ما يقيسوناش برك. اخبط ما ضربوش. هم جايين دوكا يضربوا خاوتي. امين. نشرب الماء. قالوا لي البارح جاك يحيى، قالوا لي البارح. خوتي درك راهم جايين وتشوف البارود direct. تحس واحد الاحساس يخبط عليك في ودنك يا معلم. والله انا خفت عود يصوت. الله يبارك. تعرف شو كيضرب البارود هنا؟ برافو، خبطها في ودنك direct. هذه تدي لك الاخر خلعه. نقول لك ما تديش القطعية من الدور. شورزين هذا. المهم محمد، انا مع السي محمد بابنا وخاوتنا. يا عمك سعيد. هذا يكون الشعر. الله يبارك ما شاء الله. الشاعر الكبير هذا تاع. الله يحفظك حاج. كيفاش لون؟ ça va؟ راك مليح؟ ما يعرفش هذا من آسيا. هو لا انا اقول لك سامحني حبيبي، يلا قلنا كالشعر زين. قلت 2020 واش صرا فينا؟ طلعت المساجد وحبست الكيران وزادت الماشينه، لكن يا الشباب الشجاعة والرجله ما صبحتش فينا، رجعت الرجال مبلعه معنسه في الكوزينة، اللي كح ولا قصديه السبيطار ما يعطينا، اصبحنا لا سميت لا فارينه، ولكن حنا مازال الرجال موجودة فينا في البادية والقرى والمدينة، واللي ما عجباش مصيرنا كما دار به يرحل علينا. صحيت حيد ربي يعافيك. كورونا oui قال لك مرات الراس الكوزينة. المقطع حصري. لا لا تبون. تبون. لا تبون. واعرة واعرة. الله يسمعك. تبون. اذا ان شاء الله برك يخرج صوته من بعد منا. قلت لا نجي ترجس فيها التبون اثرته من تبون واعتمدوا القانون وعفى على اللي مسجون والبوعاون اللي مقصون كي العقل كي العقون يا ودي حدا المعوقين راه عطانا مليون رانا عاطينها للسلطة والزيتون والشكر للتبون على كل من ساهم مع التبون، ولكن خاطر الضبط واش راه يقول القانون. صحيح في بالكم وحشري ديك مجلس صحيح. هذا ما راه جاي جاكون وما يحبش اللي معقول واللي ما حبش يطبق القانون. صحيح. لازم المجنون يطبق الخميره. ربي يحفظك، الله يعطيك الخير، الله يحفظك، يعطيك الخير ان شاء الله. المهم ان شاء الله باك الصوت يكون خرج وما على باليش parce que لا حتى الصوت الله يغب. المهم راك مليح. انا لاباس، نزيدو نصوروا شوية ونقلعوا. معليش ما نقعدوش بزاف انا. المهم خاوتي الله يبارك. الرقاده قال لك. الله يبارك ما شاء الله. المهم صلوا على رسول الله وعليكم لكم. ورا بعض الوالي روح. هدن والعود احمد خوتي العزاز. بعد ما صورنا هنا الخيالة وصورنا لكم ليها وال marché، انا حابين نجي نصوروا هنا يا خوتي les groupes تاع العواد. صلوا على رسول الله. ومرحبا وخاوتنا. السلام عليكم خوتي، لاباس؟ اكسي فين صاحبي؟ ساعة اخويا العزيز. المهم كاين les groupes خاوتي هنايا. ايه هذوك يتبعوني. راني جاني مولي. احتيري. هوي. الله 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 الله. اصاحبي هذه تنحي الخلعة. صاحبي كيفاش راك؟ منيكم انتوما؟ normalement قبل ما تيروا normalement تجي en face ليا. اصبر ولي باش ما نقبضك، باش نقبضك. منيكم انتوما اخويا، منيكم؟ العريشه. العريشه. والعريشه وين؟ تمثال. صحيت. وقت جيتوا؟ جينا البارح. ايوا. ما لعبتوا هنايا؟ يا خويا ها هيا صور حبيبي، ها. هاوليك حبيبي تيروا لي. هذا صور يا خويا ربي يحفظكم. سلام. لا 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 لا. ادم محمد. الله يعيشك. سوا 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 سوا. صباح خويا. والله غير عندي، والله ربي يعاونك. ولد هنا ربي يبارك. نصورك ولا ما نصوركش؟ تصور. صور حبيبي. عندك خاوتي احبابنا وخاوتنا، شفتوا الحاجة اللي فرحني كي تلاقى مع ناس تعرفك وتحبك في سبيل الله. او قال لي اذا عندك وين تبات، عندك وين ترقد، ناس عسله، ناس ما شاء الله ربي يحفظهم. يعطيك الخير. يسمك الله حبيبي. علي. علي الله يحفظك خويا علي. انا راني عند شكون؟ عند الطاهر. تعرفوا محمد؟ لا محمد خلاص انا عند الطاهر. خلاص انا عند الطاهر، نتلاقاو ان شاء الله. يا خويا علي الله يحفظك عايشك. المهم هذا ال groupe هذا تاع تلمسان، الله يبارك. ها فيك الله يبارك ما شاء الله خويا محمد. ها هو خيمة كبيرة. ها ولا سخانه ولا وشنو؟ قلت لك راسي ما يديرها. شنو لك شي خويا من هذا groupe واحد اخر. هذا ربي يحفظكم. المهم خاوتي كاين les groupes بزاف، واش تصور واش تخلي، هذو كاع خياله. السلام عليكم خويا، كيفاش راكم؟ لاباس بيكم انتوما؟ سبدو تلمسان، ربي يحفظكم يعطيكم الخير ما شاء الله. المهم كاين les groupes كل واحد وكيفاه. صاحبي السلام عليكم، منيكم خويا انتوما؟ سيدي بن عباس ما شاء الله، او العود الزين الله يبارك. شحال شباب، شوف ربي يحفظك خويا. السلام عليكم خاوتي، لاباس ça va؟ منيكم انتوما خويا؟ سبدو تلمسان، ربي يحفظكم. الخيالة راهم هنايا à gogo، ربي يحفظكم. ها ال groupe ثاني منا الله يبارك. خاوتي تقعد تسقسيهم غير منين. المهم خاوتي نكملوا هذه التصويره هذه ونسيحوا. خويا السلام عليكم، منيكم انتوما؟ منيكم؟ تلمسان. اي الله يبارك، راكم تسبدوا الله يبارك، راكم groupe كبير الله يعاودك. تصويره في الشباب الله يعاودك العزيز. هادو كاع تقريبا محمد تقريبا كاع تلمسان. شو هادو شحال شابين ثاني، هادو سور تلمسان. الحاج تبرك اصبر شوي. الرجالة الزينة يا وليدي ما شاء الله. ايه يا حبيبي الله يبارك الله يبارك. منيكم خويا؟ وش من الولاية؟ نعامه. مرحبا ربي يحفظكم. شو شابين ولابسين كاع لبسه شابه traditionnelle. هذا اللي عجبني غير اللبسه تاعكم الله يبارك ما شاء الله. خويا صاحبي السلام عليكم، ليكم انتوما؟ ها؟ وهذا النهار واش من الولاية؟ تلمسان. الله يبارك ربي يحفظكم. تلمسان راهم بقوة اليوم، ربي يحفظكم. المهم خويا واش تصور واش تخلي الله يبقى. كذا واحد قال لي واحد الشعر هكذا، واحد قال لي روح، قال لي روح تصور، يقول الله يبارك، قال لي واحد الشعر زين ومن بعد نوريه لك. كان معانا ولا واحد اخر؟ لا لا قبيلة الصباح انت ما كنتش معايا. الله يبارك. هي الله يبارك ما شاء الله. الله ما عندك ما تصور. تاع عسلة. الله يبارك. يا بحالك. الله يبارك خالتي. ما شاء الله ما شاء الله. المهم خالتي واش تصور واش تخلي الله يبارك راهم. المهم خاوتي انا يحبس نفلو الله يروح فيكم حبكم بالله صلى الله عليه وسلم، تلقاو في ساعة زينة انا زين. هذا هو الملعب وهذو هما الفرسان. الله يبارك ما شاء الله، صح صافي. الله يبارك. صافا او انا نصورك في الشباب. الله يبارك. اوب اوب سامحني، هو انا لقيت كيف نخرج. المهم خاوتي تهلاو في روحتكم. شوف الخيالة راهم ألوف. تلقاو في ساعة زينة ناس زين. سلام. هذو خيمات خاوتي، صلوا على رسول الله. هذو خيمات des restaurants. صباح صورناها لكم، جينا صورنا منها خاوتي. هذو des restaurants هذا وهامليك اللي شربنا عنده اتاي الصباح صورناه لكم. وهاوليك التمر، هذه واسمها حميره ولا واسمها دقله. وصباح سماهم لي كاع، سماهم لي. المهم خاوتي عالم اخر، والله غير عالم اخر وخلاص. صدقوني بالله لو كان اللي حكى، لو كان حكاو لي ما نامنش، قلت لازم نجي ونشوف. المهم صلوا على رسول الله وصحيح. خاوتنا وحبابنا السلام عليكم، اوعوا تاكلوا عندهم، ربي يحفظكم. خويا هذا مجدوب، او السي المجدوب يا وليدي. هيا المهم خاوتي من بعد نكمل لكم التصوير في الدار. صلوا على رسول الله.